تهضر في الدين، تبغي دير الدعوة والاصلاح، وحنا ديننا وحنا هذا وحنا ها جمع فمك. كل واحد عجبو دينو، كل واحد فرحان بدينو، وكل واحد متقبل دينو، وكل واحد كيبان له دينو هو ال top. المهم الدراري والسياسة والدين والمراة عطيوهم الثقة. المهم ردوا البال الدراري، الله يرضى عليكم، ما ديروش راسكم تقولوا راه قافزين، راه ما كاينش القفوزيه مع الميريكان. الميريكان خصها المعقول ونيشان، هذه هي الميريكان. هادو بالنسبة للناس اللي جايين للميريكان يتفرجوا في كاس العالم، عندك واحد ثلاثة ديال، ماشي ثلاثة بزاف هما، ولكن هادو مهمين. بالنسبة للدراري الله يرضى عليكم، شي وحده تبقى تهضر معاكم، تجمع معاكم، عندها وليات صغيرة ولا بنيته صغيرة، تبقى تعمل له ويلي على غزيوه، ولا تعمل له ويلي وتجي تعنقو ولا تبوسو ولا هادي، هادشي حايد. وداك الشيء داك الحطان اليدين وشكرا ربي يخليك، تبقى تعمل لها هكا اولا دك معاها في ظهرها، عندكو هادشي راه ما كاينش. تمشي تعمل شي وحده تقول لها تبارك الله عليك، ماشي زعما تبغي تتعلم ب l'anglais، تقول لها you look good، ولا تعمل يدك بحال هكا ولا لا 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 لا، لا عندكو ردوا البال. هذيك الزعامه الخاويه واليدين كيتشيروا لا للبنات ولا للدراري الصغار. اهو اهو فهمتوا؟ راه تهضر في الدين، تبغي دير الدعوة والاصلاح، وحنا ديننا وحنا هذا وحنا ها جمع فمك. كل واحد عجبو دينو، كل واحد فرحان بدينو، وكل واحد متقبل دينو، وكل واحد كيبان له دينو هو ال top. هذاك ديك الدعوة وداك الشيء خليهم حتى تمشي للمغرب، فهمتوا؟ كي قلت لكم في السياسة هي ما تهضرش فيها، مثلا شي سياسي خصوصا معادي مع البلاد ما تهضرش معاه عليه، اولا تقول لا مسكين راه هو عيب الخطا اولا تعاطف ولا هذه، لا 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 لا، لا عندكم ما تهضروش في هذا الشيء هذا. المهم الدراري والسياسة والدين والمراة عطيوهم الثقة. ولا شي واحد عاوتاني، ولا مثلا تقول لا شي وحده عجباتك، تقول لها راك زوينه، وما كيتقابلوا، تقول لها راك زوينه، عندهم عادي هنايا كيفرحوا، خصوصا الا كان شي beau gosse وشمت فيه الفلوس وانيق في اللبس ديالو، راه عاد تهضر معاك زوين، عاد تعطيك ديك الابتسامه. ولكن الا حست بك شمت فيك الريحة ديال الحزقه وديال ما عجبتيهاش، راه تقدر دير لك مشكل، اولا تقول مع راسك تمشي تسهر بالليل والحيحار. نتوما شفتوا عندنا نجوم وقعوا لهم هاد المسائل هادو، راه تمشي معاها هي مشاعر تنعاس، مشاعر تنعاس زعما، ماشي تقلب على شي حاجة. مثلا عاش هاربه مع راسها، باغا الليلة ما قداش تسوق، عاد تمشي معاك باغا تنعاس، ماشي زعما تمشي انت ديها على اساس حاجة اخرى. و ودني منك والله تتمشي فيها، تصبح عليك على الصباح، جيبهم لك عندك تلقاهم حداك، جمعوا ريوسكم. كي قلت لكم في حالة ما تعرف على شي عائلة ويرحبوا بيك وتمشي عندهم وتجلس معاهم وتشرب وتقدر تتبات وتقدر هادي وتقول صافي هادو راه بحال حنا راه عارفين ريوسنا حنا كي دايرين، وتبقى غرو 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 تهضرش في هاد الحوايج اللي قلت لك عليهم ابدا ابدا. شي وحده تقول والله صاحبي طاحت فيا ويلي كتموت عليا، نسى راه العشرة اللي كتعرف، ماشي واحد المدة بسيطة وبحال تعرفتي، راه العشرة الوقت العيشة مع بعضياتكم هي اللي كتعرف الانسان. المهم وحاجه اخرى عاوتاني، الا مثلا دوك اللي بغاو يكريو الطوموبيلات ولا هادي، مشي البوليس مثلا تشوف عاد الضوء زرق خصك توقف، هو راه ما كيجيش بوليس على برا ولا مثلا يتبعك ولا يقول لك يتبعك، ولكن ملي كيدير الضوء زرق خصك توقف، توقف ما توقفش عاد تلقى وراك 50 طوموبيل ديال البوليس تبعك. هاي داك الساعات كيلونسيو كيجيو كلشي هادي وقعت لي انا صافي. تشوف انا ما كنتش عارفه، انا ما كنت حراجيت. تشوف الضو زرق وقف، وقف وبقى في طوموبيلتك، ما تنزل من الطوموبيل، ما تحاول تحل. الشارج الباب، ما تحاول حتى يجي هو يقول لك نزل الجاج ديال الطوموبيل، عاد تهبط الجاج وغيهضر معاك. وما تحاولش تمشي مثلا ملي يكون جاي هو تمشي تقلب في ال boîte à gants ولا تقلب شي حاجة هنا، هذيك الساعة تيهز عليك الفردي، ولانهم ما كيخافوا على راسهم بزاف، عندهم هاد الحالات بزاف، لان ما كيعرفش شكون هو ذاك الشخص، يقدر مثلا باغي تقتلو ولا هذه. المهم كتبقى مثبت جالس، يدك باينين على ال volant بحال هكا، حاطم هكا ولا يدك باينين، المهم ما كتحركش، فهمتي؟ ما كتشوفش هكا وهكا، كتحطي كتسنى حتى كيجي عندك كيقول لك الوريقات وداك الشيء وشنو المخالفة اللي درتي مثلا ولا هادي، بلا ما تبقى تزاوك فيها ولا تهدي ولا هادي. المهم عاد تقولوا لي شنو اللي كاين. المهم المسائل، الواحد اللي كيكون جاي سياحة وهادي راه كيعرفوا، كياخذوا بعين الاعتبار. يعني كون مثبت مكالمي عادي. هانتوما ديك الوقفة ديالهم راه بالحق نسيت هذه للشباب. ردوا البال، عندك تمشي تزعم تقول على الميريكان عندي شي شوية ديال الفلوس، نمشي نوقف على شي وحده وتقول لها بالفلوس، ولا تبان لك شي وحده بانها زعما ديال كاينين، ولكن ما كتعرفش كيفاش، ولا تمشي تشاطي ولا شي حاجة وتقول الفلوس ولا هذه. ردوا البال، راه هنا الدعاره ممنوع في امريكا، شي حاجة بالفلوس راه ممنوع. تكون عندك girlfriend و boyfriend، it's okay، كتعرفي العائلة وكيعرفوا بعضياتهم، عندهم من هاني وهانيه، ولكن شي حاجة بالفلوس راه ممنوع منعا كليا، ممنوع الدعاره في امريكان. عندك ولاية وحده اللي هي وقيله لاس فيغاس، هي اللي فيها، اللي لاس فيغاس باش تمشي دير الدعاره راه خصك تكون مليونير ولا ملياردير، فهمتي؟ المهم ردوا البال الدراري، الله يرضى عليكم، ما ديروش راسكم تقولوا راه قافزين، راه ما كاينش القفوزيه مع امريكا. الميريكان خصها المعقول ونيشان، هذه هي الميريكان. الميريكان.